بنات وين جبتكم؟ هاني جبتكم عند خونا سعيد. الطابله هذه اللي كامل حبيتوها، à chaque fois نصور لكم عنده. هذه الطويبله اللي راهي مقابله محل نور على نور، محل رقم 20 في زنيقه العرايس. كي تكونوا طالعين من جامع كتشاوه القواس اللي يجوكم على يدكم اليسرى، طلعوا قباله حتى الحانوت رقم 20 وتلقاو هذا الطويبله. شوفوا راهو جاب des modèles جدد. شوفوا البليغة نوريكم ستير هاني درديقه حطهم صحة ماما صحة. شوفوا او جاب هذا الموديل انا طيحتهم. معليش normal. voilà كاين الموديل هذا، شوفوا عنده في ال bleu، voilà هكذا وباين عنده في ال bleu منا ما بانوش مع الشمس. كاين في ال noir. Voilà هاوليك ال noir ديالها 200,000 ماضا فيها الغوج. شحال دار الموديل هذا؟ باش 190. 190,000. هذا c'est un nouveau modèle، انا مازال ما شفتوش كامل البنات، انا شفتوه la première fois عنده. هاوليك دار 190,000 فيها ال rose ثانية. شوفوا ربي يبارك ما شاء الله 190,000. كاينه هكذا ثاني في ال cloué، شوفوا دارت 180,000. فيها ثاني هكا، فيها ثاني هكا في ال noir 180. كاين بلاد تاع البحر. كاين هكذا ثاني تاع البحر. هذوما شوفوا خفيفة شابه، شوفوا ما شاء الله. هذه فيها فيها ال rose، فيها ال orange، وفيها ال noir. هذوما les couleurs اللي فيها ياك. شحال قلت لي هذه؟ هذه 80,000. 80,000 هذه. وكاين هكذا 90,000. فيها 6 couleurs. هذه فيها 6 les couleurs قال لكم. Voilà فيها ال vert pistache هذه 90. Voilà على حسب الموسم البنات. هاوليك هذوما تاع البحر، هذا piscine. كاين هكذا في الارماس، شوفوا ها هيك شحال دارت؟ دارت 150,000. ها من الالوان ديالها عندنا في ال rose، عنده ثاني في ال bleu، شوفوا كاينه ثاني في ال noir وكاينه في ال blanc. ها هاك 150. هذا ثاني c'est nouveau modèle. هادو ما كامل جدد البنات، ما صورتهمكمش la fois passée. كاين الهبطه هذه. شحال هادو؟ 190. شوفوا شحال السومه؟ 190. 190 هادو. دارت 190. كي طالعه كي الهبطه كيف كيف؟ Non الهبطه طالعه دارت 240. صح هذه 190 وهذه 240. هذه عالية شوية شفتوا؟ هامليك هام les couleurs. ها شوفوا كاينه في ال noir، كاينه هكذا، كاينه في l'argenté، كاين في الباج. هاي ليك الباج ديالها شفتوا؟ Voilà زيدوا قلنا على هذه. هذه دارت 180. هذه دارت 180. شوفوا معايا 150 ماذا هكا. Voilà فيها الاسود، فيها البني، فيها البيج، فيها ال blanc. 180. وهذيك فيها غير ال orange. Orange تاع deux boucles. لا فيها. شحال دير هذا؟ شوفوا لي sinon نجبد لكم باش تشوفوا. هذه شحال قلنا؟ 180. 180. هذه فيها deux boucles وهذه 3 boucles. 150. هاك شتا هذه دوك نوريكم الالوان ديالها. كاين هذا ثاني. صابون. هاوليك فيها الاسود، فيها ال orange، فيها le blanc، فيها البيج. هذايا في transparent البنات، شوفوا تجي عالية. هذا فيه الالوان، فيها هاليك ال rose، سمحي لي مدام، فيها ال rose، فيها ال blanc، فيها ال orange، كاين في الجين، فيها بزاف الالوان، فيها ال noir. هاوليك الجين شفتوها؟ هذه دارت 200,000. كاينه ثاني هكذا، شوفوا شحال شابه، 190,000. فيها ال noir وفيها هذه في ال doré، noir ب l'argenté. هايك شفتوها؟ ما باش لا تبان مليح مع الشمس. وفيها هذه رايحة للبرونز وهكذايا. كاين ثاني هذا le modèle في البوتشي، شوفوا كاين هكذا اللي فيها deux boucles وكاين اللي تجي croisée، ويحسب فيهم 150. ها 150,000. بالنسبة la sandale دوك نوريكم، عنده هذا الموديل، شوفوا هذا شحال دار؟ هذه شحال دارت؟ 240. 240,000. عنده فيها البيضاء وعنده الكحله. والموديل هدايا. 220. هذا 220. شتو 220، فيها الباج وفيها ال blanc، فيها ال noir. مازال عنده d'autres modèles البنات، شوفوا سندره. كاين تاني هكا. هذه بكم؟ هذه شحال؟ 150. 150. فيها الباجة، فيها ال beige voilà. زيد قلنا خونا حاولي. وشنو؟ هذه 200. 200,000. فيها ال blanc، فيها le noir، فيها le beige. وهذا الموديل خلاص انا كملنا مزيد. 240 هكذا 240,000. شوفوا فيها الابيض وفيها هذا le marron وفيها le noir. كاين هذه فيها 4 les couleurs. هذه فيها 4 les couleurs. شحال دارت؟ 170. 170. beige clair، beige foncé، فيها noir وفيها le noir. كاين هذه اللي كانت في ال close. شحال دارت هذه؟ 190. 190,000. استناو تشوفوها هكذا باش تشوفوها مليح. هاني وريت لكم هكذا باش تاخذوا فكرة. وعنده ثاني les baskets. المهم انا وريت لكم من راهو جاي هكذا كي تطلعوا لعنده ان شاء الله هاكا راح نزيدو تشوفوه. على كل حال عنده جديد دائما، بالك منا ما تجو تلقاو عنده حوايج واحد اخرين. voilà شوفوا انا حنوناتي وين جبتكم دركا. شوفوا جبتكم البلاصة اللي تحبوها بزاف، على بالي كامل تحبوا تشوفوا les parfums، تشوفوا واش كاين الجديد، تشوفوا الاسعار، تاخذوا فكرة. ومن بعد في اخر هذا التصوير راح نوري لكم الطابله هديه وراهي جاية باش تجوا مباشرة. عندنا هنايا شوفوا البنات Jean Paul Gaultier La Belle. هاي ليك شحال دارت هذه؟ 250. دارت 250,000. واش نوريكم باش نخلي البنات؟ شوفوا عنده يعني خير كبير، ربي يبارك. شوفوا في ال Eau Jeune، هادو مثلا ال Eau Jeune ويجيبهم كابا، هادو ما كاش يعني راهم يجيبوهم له حبيبات. شوفوا هذه شحال شابه. واش اسمها هذه؟ فكرني. Double Jeu البنات. هاي ليك شحال دارت هذه؟ دارت 150,000. عنده سلعه ربي يبارك. بالنسبة للبنات ثاني اللي راهم يجهزوا، اللي يحبوا حاجة شابه، ارواحوا لعنده ما تندموش ان شاء الله. شوفوا هاي ليك Toy Pink. هذه شحال دارت؟ هذيك دارت 180,000. 180,000. ها روح انت قول لنا شوية شوية واش من حاجة اللي تمشي. هذه produit local تخدم هنا في الدار البيضاء. صحيح صح، حاجة sous licence حاجة شابه. ما شاء الله très bon parfum. زيد ورينا واش حاجة اللي تمشي. حاجة هذا انا نحب ثاني packaging كيما شباب كيما هذاك Yves Saint Laurent. هذيك Yves Saint Laurent، هذاك ال testeur libre. هذا testeur تاع c'est des testeurs، هادو ما كامل c'est des testeurs. كاين les testeurs وكاين des parfums originaux وكاين les parfums sous licence français. هيا قلنا شوية واش عندك. par exemple ال Libre هذا نجيبوه من الترك، هذا bonne qualité، حاجة شابه. premier choix. premier choix. شحال راك تحسب فيه ال testeur انت كامل؟ 4000 دينار. كاين ال testeur كيكون حاجة شابه يلحق حتى 6000 دينار. كاين ال testeur اللي يجيبوه من دبي ناقص شوية في ال fixation ما يريحش. صحيت. تلقاه يدير 280 250 حتى ل 2000 دينار. صحيت. انا ما شاء الله في ال packaging déjà وباين في القرعة كيفاش راهي. هذيك جديدة، هذيك انا ما نعرفهاش. هذيك Yves Saint Laurent Libre Tigré. هذيك Libre Tigré هذه شحال دارت هكذا؟ كيف 4000 دينار. voilà كيما testeur. voilà هام لي كامل. donc البنات اللي راهم يجهزوا لما يحوسوا حاجة شابه تقدروا تجوا لعنده، عنده الرايح top du top، le top du top البنات. شوفوا ما شاء الله. مثلا اميره العرب تمشي. اميره العرب عندي deux qualités. شوفي عندي l'original اللي نجيبوها من دبي. صح. وعندي اللي تخدم هنا في الجزائر. تتخدم هنا في الجزائر ثاني. هاي لك ال copie تاعها. bon هذه ال copie ما نقدرش نقولوا ليها copie parce que مخدومة identique كيما هي. وبالك même le produit le parfum كيف كيف. شوفي d'ailleurs ال packaging، القرعة كيف كيف والريحه كيف كيف، برك ال fixation ال fixateur تاعها ناقص. هذه l'original وهذه اللي تنخدم هنا في الجزائر. كيفاش نقدروا نفرقوا بيناتهم؟ صح، دوك نعطيك la différence. شوفي هذه اللي مخدومة هنا في الجزائر تنخدم هاوليك l'usine اسمه كوسميساد. d'accord كوسميساد. شفتوا البنات هاوليك l'usine تاعها. تجي هنا مكتوبة made in Algeria. صحيت تسمى ديكلاريين. بارك الله فيك. l'original تجي اصداف لطافة l'usine تاع الامارات مكتوبة اصداف ومن تحتها مكتوبة تاع الامارات. اي voilà donc قراو برك البنات وكيحبوا يعرفوا وين راهي l'original تاع الصح. شوفوا هي في الباطا الفالسو يقدروا يموديفيو كلش، يقدروا يعاندوا كلش، غير la puce هذه تاع ال 3D تاع لطافة هذه ما يقدروش. تلقاو فيها هذه. La puce هذه en 3D، هذه اللي ما يقدروش يعاودوها. Voilà، donc شحال دارت l'original، شحال دارت تاع الجزائر؟ L'original دارت عندي 3600، دارت 360000. 360000، وتاع الجزائر؟ تاع الجزائر يدير 220000. 220000، très bien. هذيك النهار ثاني شفت عندك هادوما، عجبوني هادوما القريعات الصغار، هادوما كيف حكايتهم؟ هادوما produit local وشنو مخدوم identique. حاجة شابه. ما شاء الله. لونه. فيها six couleurs، كل couleur عندها بارفان معين، كيما هذه تريح Evidence، هذه تريح Prada Paradoxe، la bleue هذيك تريح Deuxième Avenue. D'accord. ال rouge هذه تريح Gucci Bloom. بارك الله فيك. كاينه la couleur beige Olympia خلصت لي. شحال يدير هكا؟ داروا 70000، لونا دارت 70000. 70000. فيها deux modèles، فيها لونا اللي يخدمها سوباليكس تاع هذا c'est société française بحال هنا في شراقه تخدم. كاين deuxième modèle يخدموا ال Mon Parfum، Mon Parfum produit local تاع الجزائر دير 50000. D'accord، هذه دارت 70000. المهم البنات راه فيها plusieurs senteurs، c'est des parfums كيفاش نقولوا يشبهوا les grands parfums de marque. حاجة شابه تاع ال sac تخبيها في ال sac. Voilà، ماشي كبيرة بزاف و cute كيما يقولوا. هاوليك واش حبيتوني نوريكم عنده ثاني. انا بالكم هاد les parfums تاع Ocean شكون دايرة بهم بكري زمان، بصح كانوا يتمشاو très très bien. كيما ال Ocean هذه شحال يدير؟ هذيك Viva Passion دير 500 دينار. 1500، très bien. Indra. Indra كاين deux modèles، Indra كاين Indra تشفاو لها البنات، تشفى عليها تحط لنا في التعليقات. هيا شحال Indra القديمة اللي نجيبوها من مصر كنا نبيعوا فيها 85000. 85000 تاع مصر. هذيك ما كاش. ما كاش. هذه تاع الجزائر نجيبوها كابا، هذه فرنسي دير 1600 دينار. 1600 دينار هذه دارت prix symbolique. 1600 دينار هذه الفرنسي. وعجبتني حاجة احنا يعني بكل صراحة يصارحكم البنات، يقول لكم ها واش كاين واش كاين، هذه l'original هذه copie هذه تاع الجزائر تاع الجزائر. بارك الله فيك. المهم البنات كي يجوا انا نسحق حاجة تهلا فيهم ان شاء الله. ان شاء الله surtout العرايس. Voilà، بزيان السعد على الجميع ان شاء الله، ربي يزين السعد على الجميع ان شاء الله. Voilà، هذه هي البنات. Donc نختموا la vidéo تاعنا تاع اليوم منا بالروايح، ان شاء الله ريحتكم طيبة على طول العام. هذا المهم طويبله هذه ما قبل ما ننسى راهي جاية قلنا في زنيقه العرايس، مازلنا toujours كي تكونوا طالعين من جامع كتاوه القواس اللي جايين على يدكم اليسرى قدام المحل رقم، قلنا المحل رقم 12. Voilà، كي تكونوا طالعين في القواس اللي على يدكم اليسرى، voilà المحل رقم 12.